الشكور العلي القدير الحافظ المجيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب القاسم الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق المكين القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المحيي المميت الحي القيوم الواحد الماجد القائد أحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الظالم التواب المنتقم العفو مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني العالي العالي النور العالي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الرؤوف الرحيم الكريم الله الله صل